الكل مؤمن حتى تأتي الفتنة. أنت مؤمن حتى تفقد أحد أحبابك، أو تمرض، أو تبتلى بعيب خلقي أو أهل لا يطاق. كذلك أم موسى مؤمنة حتى تؤمر بإلقاء ولدها في اليم، وإبراهيم عليه السلام مؤمن حتى يؤمر بذبح ابنه، وإسماعيل مؤمن حتى يسن أبوه السكين لذبحه، ويوسف مؤمن حتى تراوده من هو في بيتها عن نفسه وتغلق الأبواب. ونوح عليهم جميعا السلام مؤمن حتى يؤمر بصنع سفينة وسط الصحراء ويغرق ابنه في الطوفان، ويقول الله له إنه ليس من أهلك فيتوب ويستغفر. وأيوب مؤمن حتى يبتلى بمرضه، ومريم عليها السلام مؤمنة حتى تخرج للناس وهي حامل دون أن يمسسها بشر. ويونس مؤمن حتى تقع القرعة عليه 3 مرات لإلقائه في البحر. ومحمد عليه الصلاة والسلام مؤمن حتى يموت ابنه وعمه وزوجته ويؤذى من قومه ويؤمر بالهجرة وترك كل شيء وراءه. هنا وهنا فقط ستظهر بواطن قلبك إن كنت صادقا مع الله أم لا. نعم، فلا تسر بمدحهم فذلك جميل ستره الله عليك، ولا تفتخر بإيمانك إن لم يختبر بعد، فلعله إن اختبر سقط، وإن سقط فجدده ولا تقنط من رحمة الله. أحسب الناس يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. ستدرك يوما أنك كنت تقلق أكثر مما ينبغي، وأن الله عز وجل دبر لك كل شيء بأحسن مما كنت تتمنى وتريد. ويبتليك الله ليختبرك فتصبر فيكرمك، ثم تحمد فيزيدك، ثم تستغفر فيغفر لك ذنبك، ويعلي بين الناس شأنك، ويرضى عليك فيزداد جمال روحك. فسلاما على قلوب قرأت وتلك الأيام نداولها بين الناس، فأيقنت أنها أيام وليست شهور ولا أعوام، هي أيام وترحل معها الآلام. سلام على أناس أيقنوا أن النصر مع الصبر، سلام على أناس أيقنوا أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وإن مع العسر يسرا. سلاما على أرواح آمنت أن البلاء من قدر الله المحتوم، وقدر الله لا يأتي إلا بخير. سلاما على صدور تدبرت ولم أكن بدعائك ربي شقيا، فأيقنت أن صاحب الدعاء لا يشقى أبدا. سلاما على أرواح أوجعتها الجراح وأثقلتها الهموم والأحزان، فكتمتها بكلمة الحمد لله. الحمد لله. الله عليك.